المجاز في اللسان العربي بيت 116 ثم المجاز هنا بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نلتقي إن شاء الله في درسنا المجدد مع متن المرتقى الوصول إلى الضروري من علم الأصول ابن أبي عاصم الغرناطي المالكي المتوفى سنة 29 و800. وكنا قد وقفنا على البيت 14 بعد 100 في قول المصنف رحمة الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. المطلب الثالث أنواع المجاز. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. ثم المجاز في لسان العربي يكون في المفرد والمركب، وهو تشبه أو استعارة ومع زيادة ونقص تارة، وحيثما عبر بالمسبب عن سبب أو عكسه بالسبب، أو اسم كل إن يكن قد أطلق لبعض أو عكس كذاك حقق، أو اسم ما مضى وما يستقبل ومثل ذا المعنى بوصف يحصل، أو اسم ما جوار للمجاور وقس على ذاك بأمر ظاهر، واللفظ ذو المجاز والحقيقة كذي اشتراك فاتبع طريقه. حسب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمة الله عليه: ثم المجاز في اللسان العربي يكون في المفرد والمركب. قال يعني أن المجاز في لغة العرب يقع في اللفظ المفرد كالأسد، كالرجل الشجاع، هذا مفرد الرجل الشجاع، ويقع في المركب أي في الإسناد نحو وهو مثل له قال: أشاب الصغير وأفنى الكبير كر الغداة ومر العشي. هنا شاب الصغير وأفنى الكبير جاءت مركبة، فقالت هذا التركيب يعني فيه نوع من المجاز لو يحذف أحدهما لا يفهم به. ثم مثل بقوله تعالى قال: وكقوله أنبت الربيع البقلة. هل الربيع مثل البقلة؟ لا. قال: وكقوله تعالى: فما ربحت تجارتهم. قال: والربح في الأصل للتاجر ولا للتجارة؟ للتاجر. قال: لا للتجارة، وهو المسمى عند أهل البيان بالمجاز العقلي. لماذا هو مجاز عقلي؟ لأن العقل هو الذي لما نقول لك فما ربحت تجارتهم هو الذي يربح، التاجر هو الذي يربح. العقل مباشرة اتجه إلى المعني بالأمر. قال: وهو تشبيه أو استعارة ومع زيادة ونقص تارة. أي يعني أن المجاز المفرد يكون تشبيها وقد يكون استعارة. فالتشبيه كقوله تعالى: صم بكم عمي، أي كالصم عن السماع الخير، وكالبكم عن قول الحق، وكالعمي عن رؤية الحق. الآن الصم والبكم على من تعود؟ المشبه به من؟ المشبه به المنافقون. المنافقون الذين لا يسمعون الحق ولا يعترفون به كذلك، كما قال الله عز وجل: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. قال: هذا من حيث التشبيه. قال: ومن أنواع الاستعارة وهي مجاز علاقته المشابهة. مجاز على نعم. قال: مجاز علاقته المشابهة نحو رأيت أسدا يخطب، أي رجلا شجاعا. لأنك إذا رأيت أسدا يخطب، العقل ما يقولش لو كنت رأيت أسدا على المنبر. العقل ممكن يقول لك الأسد اطلع من المنبر، لأن المساجد مفتوحة. كما أكرمكم تدخلوا الكلاب إلى قد يدخل كلب المسجد، قد يدخل أسد المسجد ويعتري المنبر. ربما الإمام في يوم الجمعة ترك شيئا على منبره، كتفكر بلي هز معاه ماكله ولا كسكروت حطه في المنبر، جاء ذاك الأسد دخل وطلع المنبر. كتقول لي رأيت أسدا على المنبر، يقول لك ليش بالضرورة ماذا؟ أنه خطيب، فقد تنصرف إلى الخطيب وقد تنصرف ماذا؟ ولكن عندما تدخل رأيت خطيبا يهز المنبر هزا بخطابه، خلاص. أسد لا ولا أسدا، الأسد يخطب. لا. قال: هذا في باب الاستعارة. ماذا استعرت أنا؟ استعرت الأسد لرجل. صفة الأسد صفة الشجاعة. وهنا قلنا يا جماعة انتبهوا لهذه المسألة بالذات الاستعارة. لماذا؟ لا باش نفرقوا بينه وبين الاستعمال. ونعاود لكم شحال لأن هذه مسألة تبنى عليها أحكام. قلنا الآن أنا لما أخذت صفة الأسدية عن الأسد، هل انتفت عنه
الصفة بقات فيه بقات الأصلية. بقات هي الأصلية. بصح لما أخذت اسم الغائط، الآن يقول أي واحد يقول الغائط يقول لك هو قضاء الحاجة وجود المكان. مباشرة. كي تدخلها الصلاة يقول لك الصلاة المفروضة، عمرهم يقول لك الدعاء. يقول لك كل ما هجر فيه الأصل فهو استعمال، وكل ما بقي فيه الأصل فهو مجاز. أي الآن قال ومن أنواع الاستعارة مجاز علاقته المشابهة، نحو رأيت أسدا يخطب أي رجلا شجاعا. ومن أنواعه الآن دخلنا في أنواع المجازات، المجاز الزيادة والمجاز بالنقصان. قال مجاز الزيادة نحو ليس كمثله شيء، أي ليس مثله شيء. الكاف هنا كتشبيه وكل قلعها تصح، ليس كمثله شيء ليس مثله شيء. نعم، لأن الكاف التشبيه والمثلية، المثلية التشبيه. قال ومجاز النقص نحو واسأل القرية. واسأل القرية أي اسأل. هذا اللي راح نقروه إن شاء الله حنايا في باب الدلالات في المفهوم. احنا ما عندناش الجمهور مقتضى وعند الحنفية. احنا المالكية ما قال الجمهور ما عندناش، لأن الجمهور يقسم إلى منطوق ومفهوم، والمنطوق إلى صالح وغير صالح، والمفهوم إلى مفهوم موافقة ومفهوم مخالفة. والأحناف عندهم الرباعية، دلالة النص، إشارة النص، عبارة النص، اقتضاء النص. احنا الاقتضاء ما عندناش، وهما ما عندهمش مفهوم المخالفة. الاقتضاء هو تقدير محذوف، ورايحين إن شاء الله كي نجوا في باب الاقتضاء نفرق بين الاقتضاء والإضمار. الأحناف كانوا دقيقين، فرقوا بين الإضمار والاقتضاء. الجمهور عندهم الاقتضاء والإضمار شيء واحد، الأحناف لا. هنا باش نقعدوا في بابنا إن شاء الله حتى نوصلوها. قال هذا واسأل القرية، أصلها واسأل أهل القرية. لما نقول لك إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، يقول لك أنا نشوفوا الناس راه تزني، راه تشرب الخمر، راه تكذب، راه تبلعط، راهم يصلوا معانا. وراه قال لك هنا كاين تقدير محذوف، إن الصلاة الحقيقية تنهى عن الفحشاء والمنكر. هذا أسلوب من أساليب العرب. واسأل القرية، قال لك هذا نقصان، وراح يجونا واحدين ثم قال لهم لا، واسأل القرية، اسأل القرية، لأن هذا اسمه القرية، اسمه القرية هكذا صح. قال الشيخ اسمح لي كان يقول لك نزلهم يعقلون يعني. لا تقول أنت في المجاز، دخلت في المجاز. إذا جات التنزيل دخلت في المجاز. هما قال لك أصلا ما كاينش المجاز، أصلا هما قسموهم القرية ومش جابوها. اسمع، قال الراغب الإصبهاني القرية اسم للموضع الذي يجتمع فيه الناس وللناس جميعا، ويستعمل في كل واحد منهما. قال تعالى واسأل القرية، قال كثير من المفسرين معناه أهل القرية، هذا أهل المفسرين. وقال بعضهم بل القرية ها هنا القوم أنفسهم، يسموهم قرية، القرية أنفسهم. وعلى هذا قوله وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. وقال تعالى وكأي من قرية هي أشد قوة. وقوله تعالى وما كان ربك ليهلك القرى. وقوله تعالى قال يهلك القرى فإنها اسم للمدينة في حد ذاتها. وكذلك قال وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. وقوله تعالى ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. وحكي أن بعض القضاة دخل على علي بن الحسين رضي الله عنه فقال أخبرني عن قوله تعالى وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة. قالوا ما يقول فيه علماؤكم؟ قال يقولون إنها مكة. فقال وهل رأيت؟ فقلت ما هي؟ قال إنما عانى الرجال، إنما عانى قرية هنا بمعنى الرجال. فقال فقلت فأين ذلك في كتاب الله؟ فقال ألم تسمع قول المولى تبارك وتعالى وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله. وقال تعالى وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وإذ كنا ندخل هذه القرية وقرية الماء في الحوض وقرية الضيف قرى. وقرى الشيء في فمه وقرى الشيء في فمه جمعه وقريان الماء مجمعه. أي هنا وش بيوصل لنا المسألة؟ بأن مسألة القرية كما تطلق على القرية التي نعرفها وهي البنايات تطلق على الأشخاص بعينهم يسمون قرى في كلام العرب، وإن كان جمهور المفسرين على ماذا؟ على القرى. فهذا المعنى الظاهر. هناك معنى آخر رجحه ابن تيمية رحمه الله
يقول لك أن أساليب العرب في تخاطباتهم هذا هو أسلوبهم. يعني ما هيش قد مجاز ولا استعمال العرب تستعمله هكذا، لأن أغلب كلام العرب على قول الجيل أنه مجازات وغيرها. يقول لك تستعمل فاسأل القرية، وهو يعلم أنه أسأل أهلها مباشرة، يعني بدون أن يفكر، أن أسلوب العرب هكذا في تخاطباتهم دون أن يلجؤون أن تسميه أنت مجازا. فاسأل القرية وسيسأل أهلها مباشرة. نعم. قال وحيثما عبر بالمسبب عن سبب أو عكسه بالسبب أو اسم كل أن يكن قد أطلق لبعض أو عكسه كذلك حقق أو حقق. يعني أن من أنواع المجاز التعبير بالمسبب عن المسبب، كالتعبير بالموت عن المرض الشديد، كالتعبير عن الموت بالمرض الشديد، لأن المرض الشديد سبب الموت عادة. وش تقول له يا ودي راه يموت؟ مات ما مات راه يموت، لأن هذا الموت سيفضي له أو هذا المرض سيفضي بحسب ما يكون. يقول له يا ودي راه يموت، هذا سمى مات باعتبار ما يكون، باعتبار ما يؤول إليه. نعم. ونحو قوله تعالى قد أنزلنا عليكم لباسا، أي ماء، لأن سبب في وجود ما يلبس. أنزلنا عليكم لباسا، أنزلنا عليكم مطرا، ولكن المطر ماذا سبب في إنتاج القطن وإنتاج الصوف وإلى غير ذلك. قالوا من أنواع المجاز إطلاق الكل على البعض، إطلاق الكل على البعض، كقوله يجعلون أصابعهم في آذانهم. 5 أصابع تدخل في الأذن، وإنما عبر بالجزء عن الكل، وهذا من باب المبالغة، يعني الضغط حتى لا يسمعون القرآن الكريم ولا يسمعون هذه. قال يجعلون أصابعهم وهي غير أصبع واحد. قال هذا من التعبير كناية المدى عن شدة إعراضهم وعدم سماعهم. قال هذا سماه مجاز ماذا؟ البعض. ومنهم من إطلاق البعض على الكل. الآن هذا إطلاق البعض على الكل، يجعلون أصابعهم في آذانهم، هذا إطلاق البعض على الكل. الآن عكسه إطلاق الكل على البعض. قال نحو فتحرير رقبات، وهنا الرقبة هي الرقبة، هذا بعض، ولكن أطلق على الذات بأكملها. كم عندك من شاة؟ عندي 100 رأس. عندك شاة ولا رأس؟ عندك شاة كاملة، ولكن أنت أطلقت الرأس لأنه موطن كل شيء، كل شيء. لأنك تقول الرأس عندي، تقول لي كم عندك من عامل؟ تقول لي عندي 100 يد عاملة، يد، وأنت قصدك يد على العمال. هذا من باب إطلاق ماذا؟ البعض على الكل أو الكل على البعض. قال نحب فتحرير الرقبة هذا جزء على الكل. قال أو اسم ما مضى وما يستقبل ومثل ذا المعنى بوصف يحصل. أي من أنواع المجاز إطلاق اللفظ باعتبار ما كان عليه، يعني باعتبار لما قال عز وجل وآتوا اليتامى أموالهم. الآن لما تعطيه الأموال وتعطيها له، قال فإن أنستم منهم فادفعوا إليهم، واقبلوش قال لنا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم، لأن ما يعرفوش يصرفوا، ولاد صغار هذا سماها أموالنا، بس هذه يرشدوا. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم، أصبحت أموالهم معناها قبل الرشد هي أموال الأمة، وبعد الرشد هي أموالهم. لهذا قال وآتوا اليتامى أموالهم، أي الذين كانوا يتامى قبل والآن صاروا راشدين. ومنها إطلاق اللفظ باعتبار ما سيكون إليه، أي ما سيؤول إليه. قال إني أراني أعصر خمرا، وهو إيش كان يعصر؟ في العنب، ولكن العنب عندما يصل ماذا سيؤول؟ فعبر بالنهاية عن البداية، عبر بالنهاية عن البداية. الشيخ سليمان، الشيخ سليمان هو غادي الشيخ سليمان هذو كاع سيأتي بهم إن شاء الله. صح النكهة تاع الأصول مش كما تاع الباب. قال ومنها إطلاق اسم الفاعل ونحوه وإرادة الماضي أو المستقبل، لأنه حقيقة في الزمن الحاضر. الأصولي عابر. ها؟ الأصولي عابر. لا، الأصول فائدته ماذا؟ أنه يقف لك على حقيقة الأحكام. حقيقة بعض الأحيان أنت تدرس درس بلاغي وتدرس درس نحوي، ولكن كيف توظفه شرعيا؟ هناك من يحفظ الألفية من أولها إلى آخرها،
وتعطي آية قرآنية يقول فيها فمها. من التوظيف هذا توظيف. قال ومنها إطلاق اسم الفاعل ونحوه وإرادة الماضي أو المستقبل لأنه حقيقة في الزمن الحاضر في نحو وإن الدين لواقع أي سيقع. واسم المفعول نحو ذلك يوم مجموع له الناس أي سيجمع له الناس. معنى التعبير نقل ما سيكون إلى ما هو كائن. كأن لما يقول أتى أمر الله أتى أمر كأنه جاء ولا لا أبلغ من ذلك لما قال الله عز وجل قل للنبي صلى الله عليه وسلم ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. النبي صلى الله عليه وسلم متى ولد؟ بعد عمل فيه وش شاف؟ ب50 يقول ألم ترى كيف فعل وين ترى وش شافه؟ النبي معنى تعلم ألم تعلم ما وقع لأصحاب الفيل. قال ولكن عبر ألم ترى كأنه يرى رؤيا العين كأنه يراه ماذا؟ رؤيا العين. نعم. قال أو اسم ما جاور للمجاور وقس على ذلك بأمر ظاهر. أي ومن أنواع المجاز إطلاق اسم المجاور على مجاوره كإطلاق الروية على المزادة. والروية في أصل اللغة البعير الذي يحمل المزادة فأطلقت عليها لأجل المجاورة. أصل القلبة ونحطوها على ظهر الناقة والظهر تاعها كان يسمى الروية فأخذ هذا المعنى لملازمته بهذه الراوية فسميت الراوية باسمها. يعني الآن الأسماء تأخذ ما حكم ما جاورته به. من اسم الراوي؟ نعم. راوي الحديث من هذه ناقل هذا. إيه؟ هذا يروي. لا الراوية. كما اللي يقول المرء. نعم. نعم. الذي يروي الناس. إيه؟ يرويه ولا يرويه. وهناك أنواع أخرى للمجاز فقس ما لم تذكره على ما ذكرناه عند وجود علاقة ضاية واجعله من أنواع المجاز. الآن قال لك كل جزء أنواع المجازات كلي أوصلها ل 36 كلي أوصلها ل 50 قال لك الرحلة تنتهي. ولكن حظ الأصول من الدرس البلاغي ما يفهم المعنى ويستنبط منه الحكم. المعنى الآن عندي معنى مجازي عندي معنى مجازي. هذا المعنى المجازي هل يمكن استنباط الحكم منه؟ الآن يقول لك لا تستنبط الحكم حتى تحقق معناه. الأصل في الكلام الحقيقة. الأصل في الكلام ماذا؟ الحقيقة. ولا يؤدل عن الحقيقة إلى المجاز إلا بقرينة. صح ولا لا؟ هو الآن هذا العدول كل راه يمهد له لأن عندي العدول بالمجاز عندي العدول بالاشتراك عندي العدول بالنقل عندي العدول بالإضمار وهي كلها عدولات. أنا متى أعدل؟ ومتى إذا وقع لي مثلا بين النقل والمجاز بين الإضمار والمجاز بين الاشتراك والمجاز أيهما يقدم؟ لأن أصبح كله عدول عن الحقيقة أيهما أستعمله؟ بدأ شرع فيه فقال واللفظ ذو المجاز والحقيقة كالاشتراك فاتبع طريقه. قال لك الآن احنا تحدثنا عن الاشتراك ولا تحدثناش عنه وقلنا الاشتراك هو ازدحام المعاني على لفظ واحد. ازدحام المعاني على لفظ واحد من غير مرجح من غير لأن يكون مرجح هو المتواضع. وقلنا في البداية أنه لا ترادف في لغة العرب. تذكروا قلنا تسميه سيف وتسميه مهند وتسميه حسام وتسميه صارم في الأخير هي سيف. ولكن لماذا عبرت لي هنا بحسام وهنا عبرت بمهند وهنا عبرت بصارم؟ يقول لك أن لكل لفظة معنى زائد على الآخر. قطع رقبته بمهند أي سيف جاء من الهند. قطع رقبته بصارم أي قاطع قطعا لا يكون فيه جز مش عاود مرة واحدة. معناها كل لفظة لها ماذا؟ معنى زائد على الآخر. إذا ليس هناك ترادف بهذه الطريقة بالمعنى. بمهند قطع شيخ. نعم. بمهند كونه من الهند فقط. هو القطع. لا كونه من الهندي نسبة إلى الهندي. أنا أجود السيوف كانت تأتي من هناك أجود السيوف. فالآن احنا ذهلنا من لغة العرب أن دائما قلنا المرادفات مرادفي هنا أو خلفي هو لا يطابقون. إذا ليس هو المعنى نفسه وإنما هو له معنى زائد على الآخر. وإن كانت عند العرب أن المرادفة تتعاور اشتركت في جانب واختلت في جانب آخر.
هذا لأن هذا غير الاشتراك، هذا ما اختلف لفظه واتفق معناه، والاشتراك ما اتفق لفظه واختلف معناه. يعني الآخر ما اتفق معناه واختلف لفظه، معناه سيف واختلف لفظه صارم مهند قاطع إلى غير ذلك. ولكن العين اتفق لفظه، ولكن ماذا قصدك بالعين؟ 16 معنى عنه، 16 معنى. هل العين هي الجارية؟ هل العين هي الجاسوس؟ هل العين هي الشمس؟ هل هي العين هي الماء؟ هل العين هي الذهب؟ وكلها حقائق مشكلة ما فيهاش ولا لفظة مجازية. تقول لي كيفاه؟ لأن العرب في النقل قالت نقلتها هكذا. لو ثبت لنا أولية النقل لا انتهى الخلاف. فلما عجزنا عن إثبات الأولية لللفظ قلنا أنهم يفادون دفعة واحدة وكلهم على القدر المشترك، وهذا كلام الإمام الشافعي رحمه الله، أنهم كل يفيدوا معنى واحد، والشاو يتوقف على السياق تاعك هو اللي توظف فيه إلى غير ذلك. صح. قالوا وجاز هو المعنى اللي بغى يوصل لهذا، قال لك وجاز جعل المشترك في معنى واحد. ونقول لك أعطيته عينا بحضور الأعين، الأعين كالشهود، وأعطيته عينا ذهب. فقال يجوز للمشترك أن يتعدد في عبارة واحدة. هذا إذا فهم المعنى، قد تكون 2 3 4 قد يكون قال أعطيته عينا بحضور الأعين ولا زالت العين في السماء. ليش؟ وقيسوا على ذلك. قال إذا كان المشترك بهذا المعنى، المجازات كذلك بهذا المعنى، أنها تأتي على هذه المعاني دفعة واحدة. ولهذا وش قال يعني أن استعمال اللفظ في حقيقته ومجازه معا مثل إطلاق المشترك على معانيه، فيجري فيه الخلاف المذكور في المشترك، مثل قوله رأيت الأسد وتريد الحيوان المفترس والرجل الشجاع. أنا قلنا رأيت أسدا، غير نقول لك هذا اللفظ رأيت أسدا. أنا الأصل الأسد في الحقيقة ما هو؟ حيوان مفترس. بس لما قلت رأيت أسدا أنت توقفت، قلت لي رأيت أسدا، أنا على بالي اللي يشلف منطقة حضارية وليس فيها أسود، فأول ما كقارنة واقعية رأيت رجلا شجاعا، بالرغم أن الأصل في الأسد هو الحيوان، ولا يمتنع أن أرى أسدا في بلاد الشلف، لا يمتنع. يمتنع لا يمتنع؟ لا يمتنع. فلما قلت رأيت أسدا عقلك يمشي للأسد الحيوان ويمشي للأسد الإنسان. فالقارنة معك هو قد يأتي ماذا؟ دفعة واحدة، كما جاء في المشترك يجي بهذا. يعني رأيت أسدا وتقصد الأسد والأسد الرجل. نعم. أو تلقى رأيت أسدا يجر أسدا، أسدا اللي هو الحيوان. نعم. احنا لابد من السؤال الثاني يا أستاذ، اللي هو أي أسد تقصدون لو شفتوا؟ وش نقول؟ قلنا قارنة أن لما قال في بلاد منطقة حضارية، المنطقة الحضارية كانت قارنة أن الأسد لا يدخل فيها، هذه قارنة. ولكن إذا كنت في حديقة الحيوان يحتمل ويحتمل. بصح نقول رأيت أسدا يجر أسدا، هنا قد يكون أسد ميت يجر في خوه بياكله، وربما أسد اللي هو رجل شجاع لا يخشى الأسود ويجر أسدا، وهكذا. لهذا وقال فيجري فيه الخلاف المذكور في المشترك، كما كان المشترك تتعدد معانيه دفعة واحدة، فإن الحقائق أو المجازات كذلك تتعدد في لفظة واحدة. أيوة. ومما تقدم يظهر في المسألة 5 أقوال، كل كان هناك 5 أقوال عند العلماء محصور. القول الأول الوقوع مطلقا، يعني هل المجاز واقع أم ليس بواقع؟ لأن نعطيكم الخلفية التاريخية. أولا جمهور اللغويين وجمهور المفسرين وجمهور الأصوليين يقولون أن من كلام العرب ومن عاداتهم وجود المجازات، بل تعتبر من أبلغ الخطابات، بل قالوا أوصل من أكثر من ذلك، قالوا أن كلام العرب أغلبه مجاز. كلام العرب أغلبه مجازات. هذا المعنى. الذين وقع فيهم الخلاف لماذا نفوا المجاز قوم
نفوا المجاز في القرآن والسنة ولغة العرب، وقوم نفوا المجاز في القرآن والسنة دون كلام العرب، وقوم نفوا المجاز في القرآن وحده وبقي في الحديث وكلام العرب، وقوم أجروا المجاز في القرآن وفي لغة العرب. من؟ عندنا القول الأول أن الوقوع مطلقا في اللغة والقرآن والسنة، وهو قول جمهور العلماء، حتى قال وبالغ الإمام ابن الجني قال هو أكثر اللغة مجازات. القول الثاني المنع مطلقا كي نقولوا القول الأول الجواز مطلقا وين؟ اللغة والقرآن والسنة. يقابله مباشرة طائفة أخرى المنع مطلقا لا قرآن لا سنة لا لغة. قال وهذا مذهب داود الظاهري وابن القاس والإسفرايني والرافضة والحشوية. هذا احنا اللي يهمنا داود الظاهري والإسفرايني، هذا من علماء الشافعية. هذا نفاه مطلقا لا في القرآن ولا في السنة ولا في كلام العرب. القول الثالث المنع في القرآن فقط، وبه قال بعض الحنابلة والمالكية والظاهرية. منع في القرآن، وكي يقولوا الحنابلة تقريبا مشوا على الأساس، لأن الحنابلة وعلى رأسهم ابن تيمية رحمة الله عليه وعلى الجميع هروبا من الأسماء والصفات، لأن كي تدخل لي المجاز، ولا المجاز هو صرف اللفظ عن معناه المتبادر أو صرف اللفظ عن ظاهره. لما تقول لي يد الله فوق أيديهم، ولا تقول لي الرحمن على العرش استوى، تقول لي هل هذا الاستواء حقيقي أم مجازي؟ يد الله فوق أيديهم هل يد حقيقية ولا مجازية؟ فابن تيمية يقول لك كل الصفات في القرآن الكريم هي على الحقيقة، كل الصفات. والآخرين قال لك لا، قال لك لابد أن تصرف. مثلا اليد في لغة العرب لها 26 معنى، ومن أراد أن يقف على تحريرها وذكرها بشكل رهيب يرجع لفتح الباري لابن حجر في آخر الجزء 13 لما جاء في باب التوحيد. كلام رهيب جاب ابن حجر. نعم. وكما يقول لك على العرش استوى. نعم. يقول لك يعني اللي هنا ما يتكتبش برك يعني ما. هاني. لا، الرحمن على العرش استوى. اللي قالوا ما كانش مجاز كيف ابن تيمية وغيره، قال لك استوى مفهومة في كلام العرب، ولكن استوى استواء يليق به بجلاله. كيف هو؟ الله أعلم. هنا وش أثبت المعنى وفوض الكيف. كيف استوى؟ الله مش كيف استوى، ولكن ما دام ربي قال استوى. قال يد الله فوق أيديهم، قال يد تليق به. يد كده الله أعلم بها. فهو كان مذهبه ماذا؟ الإثبات مع التفويض. وهناك مذهب الأوائل من الأثرية وهو مذهب الإمام أحمد، أننا نمرها كما جاءت، قراءتها تفسيرها. يد ما ندخل لا تفويض المعنى لا تفويض الكيف. استوى نقرأها هكذا، تقول وش معناها؟ نقول لك لا أعرف. قراءتها تفسيرها. استوى قال استوى. يد هذا المذهب الأول. المتأخرين هم الذين لجأوا إلى القول إلى ماذا؟ إثبات الصفة وتفويض الكيف، والآخرون إثبات الصفة وتفويض المعنى. هناك فرق بين تفويض الكيف وتفويض المعنى. مذهب المحدثين تفويض المعنى، وهو الذي عليه متقدم الأشاعرة. التأويل هو قول متأخر الأشاعرة، مش كل الصور. التأويل هو المتأخرين قبل الباقلاني والإمام الأشعري كانوا لا يؤولون، يثبتونها ويمرونها. مذهب المتأخرين كالإمام الإسفرايني والجويني والغزالي والرازي والآمدي وبعد هذا كلهم ذهبوا إلى التأويل.
المشكلة أين هي؟ أن حتى صاحب الجوهرة قال وكل لفظ يوهم تشبيها أوله أو رب تنزيها. كيف في الشرح وش يقول لك؟ يقول لك ومذهب السلف هو التفويض، ومذهب الخلف هو التأويل، وما دفعهم إلى ذلك إلا ظهور المخالفين في زمانهم. إذن مذهب السلف تفويض، ومذهب الخلف التأويل. وانت وش اداك المذهب الخلف ما دام عندك مذهب السلف؟ والو توعنا لك بالرصانهم كونترا في الوهابية وكونترا في المداخلة وكونترا في السلفية. لا أخويا يا ودي نناقشوا المسألة علميا، مش نناقشها لك حركيا ولا سياسيا، أنا نناقشوا نقاش علمي. النقاش العلمي ماذا يقتضي؟ أن تكون منصفا، أن لا يكون عندك ردة الفعل أنك تكره واحدين تمشي للإكستريم. موضوعية نعم. الآن قناعتك أمر آخر، أنا ما يهمنيش قناعتك الآن، أنا يهمني الآن نصور لك المسألة وقد علم كل أناس مشربات. أنا نقول لك مذهب السلف ما هو؟ التفويض. ومذهب الخلف التأويل. تقول لي لماذا أولوا؟ تقول لي لظهور المخالفين في زمانهم. نقول لك إن العلة تدور مع الحكم وجودا وعدما. إذا لم يكن هناك مخالف لك فلماذا تقول؟ يقول لك حتى لا نجعل العامة تشبه الله بالخالق. لما نقول الرحمن على العرش استوى قال لك تصور بلي ربي على العرش، ما نقولها استوى بمعنى استولى باش هو ما تجيش في راسه. نقول له إذا عبرت عليها باستولى مشيت المرحلة اللغوي. والاستيلاء في اللغة ما هو؟ القهر والغلبة. معناها واش قبل القهر والغلبة واش كان عندك؟ ما كانش عنده معناها كنت ما كنتش متغلب. هذا اللغة تقتضي هذا الكلام. محدث. نعم. فلهذا الآن لما نتحدث عن الصفة واش يقول لك؟ لهذا يقول أنا باش نهني راسي نسأله سؤال فقط ونقول له هل ذات الخالق كذات المخلوق؟ لا. أي واحد؟ لا. نقطة. السؤال الثاني هناك مفارقة بين الذات والذات أم لا؟ نعم. نعم. لكل ذات صفات تليق بها أم لا؟ إذا كانت هناك مفارقة بين ذات وذات ولكل ذات صفات، إذن صفات الذات الأولى ليست صفات الذات الثانية، صح؟ المفارقة بين الذات والذات تقتضي المفارقة بين الصفة والصفة. الأمر الثالث القول في الصفات كالقول في البعض الآخر. أنت الآن أثبت لله السمع ولا لا؟ أثبت له البصر الإرادة الكلام والقدرة. يسموها احنا الصفات السبع المعاني، تقابلها صفات معنوية سميع بصر بصير 7 7 14. وجينا صفة واحدة النفسية وهي صفة الوجود، وعندنا 5 سلبية اللي هي الوجود والقدم والبقاء والغنى والوحدانية التي تسلب ما عداها، فيصبح عندنا 20 صفة. الآن نقول لك أنا غير ديك ال7 أثبتها لما أثبت سامع بصير نقول لك بصر الله عز وجل ما بصر، تقول لي لا بصرك ليس كبصر الله عز وجل. علاه؟ لأن قلت لي هناك فرق بين ذات وذات. إذا بصر الله ليس كبصر عبده، وسمع الله عز وجل ليس كسمع عبده، صح ولا لا؟ الشيخ نجيبوا الآية ليس كمثله. هذه خلوها تاريخ، هذه خلوها تاريخ. الآن أنا عندي سمع، عندي بصر، عندي كلام، عندي إرادة، عندي قدرة. لما قلت لك هذه الصفات لما أعطيتها لك هل هي كذات خالق؟ تقول لي لا. تقول لي لماذا؟ تقول لي أن ذاتك ليست كذاتي، فالمفارقة بين الذات والذات اقتضت المفارقة بين الصفة والصفة. إذا أثبتت هذه الصفة تقول لي نعم لأنها تليق بهذه الذات. فأقول لك لماذا نفيت صفة الغضب والرضا؟ أنا عندنا الأشاعرة ننفوا الغضب والرضا. علاه؟ لأن وقعنا في فخ ما يسمى بقياس الغائب على الشاهد. لما جعلنا في عقولنا أن الله عز وجل كي نديروا السمع نشبه الخالق بالمخلوق، قياس الغائب على الشاهد، وقعنا في فخ تشبيه. ولكن لو طبقت القاعدة ليس كمثله شيء وأن هناك مفارقة بين الذات والذات ما يبقاش عندي كاع إشكال. تقول لي الغضب، نقول لك الغضب تقول لي هو عبارة عن إفرازات غدد وكذا، والرضا هو عبارة عن ميال القلب لأحد الطرفين. نقول لك هذا التفسير على حق البشر، كلامك صحيح. وتقول لي يستحيل في حقه، نقول لك واه يستحيل لأن ربك يبغي ينفي صفة ينفيها بروحه. لما قال وما ربك بظلام العبيد، ولو نفاه حظ ما نفاهش، نفاه ولا لا؟ وما ربك وكي بغى يثبت نفسه الغضب واش قال؟ فباءوا بغضب من الله غير المغضوب. المرأة إذا دعاها زوجها في أبد غضب الله عليها. كيف ربي يثبت في الغضب بنفسه
وانت تقول لي لا، عباره عن افراز. هي افرازات في عقلك انت، افرازات لانك انتدت الخالق كالمخلوق. ولكن لو انتقلت وقلت انه غضب يليق بذاته ورضا يليق بذاته، ما دام هناك مفارقه بين الذات والذات وهناك مفارقه بين الذات والصفه، فقولك في الصفه كالقول في البعض الاخر. كما قلت في السمع والبصر قل في الغضب والرضا وتخرج من الاشكال. بصح يا جماعه حنا لا كبير صحنا معزه وطارت، غير تقول هذا الكلام اللي راهم يسمعوا فيا انا غادي التعليقات غادي يحرضوا تنور في الفيسبوك. أستاذنا نعم. نبقى دائما بخصوص الاستواء او الاستيلاء. بالنسبه يعني هل هو محدث ام ازلي؟ ان كان ازلي كيف نفسر هذه الايه مع ان العرش هو عباره عن مكان وقبل ان يخلق المكان اين كان؟ نعم سبحانه وتعالى. الان لما نقول الله عز وجل هذا الاستواء استواء يليق به، ما يهمنيش مع هذه كل المخلوقات التي جاءت فيما بعد. انا اثبت له الصفه استوى ربي قال استوى، انا لماذا اتعب نفسي؟ يبقى اشكال اخر، وهذا مشكل باش نهضر عليه، هو اللي داره لنا ابن ابي زيد القيرواني رحمه الله لما قال استوى بذاته. هذه بذاته دارت لنا مشكله. جاوش الروح المالكيه، واحد يقول لك ادخلت عليه، وواحد يقول لك محيط من المخطوطات، وفيها كلام كبير ما هوش وقتها باش نهضر عليه، لان حتى الان الحمد لله المقدمه العقديه شرحها القاضي عبد الوهاب. القاضي عبد الوهاب كان تقريبا معاصر الامام ابن ابي زيد القيرواني. وثاني شيء الحديث في حد ذاته، اذا نتكلموا على قضيه الايه في الاستواء راه لها كلام طويل وعريض، موش نجوا حنا اليوم في 2023 باش نفصلوا فيه. ولهذا انا عندي القاعده في هذه الامور، قد علم كل اناس اللي شي عنده شي قناعه يشدها. احنا نتكلموا نعرضوا الاقوال، واللي عندها قناعه يا خويا مبروك عليه. باغي تهني راسك تقول مذهب السلف ومذهب الاثريه الاولى مش مذهب التلفيه المعاصره، قال لهم انهم كانوا يمرونها، يا خويا نمرها انايا ونهني راسي. الامام الباقلاني ابو بكر الباقلاني سماه الامام الدارقطني امام الامه وناصر السنه. يقول لك لولا الباقلاني لغزت المعتزله المغرب العربي، كان خطر احتل. الذي اوقفهم ابو بكر الباقلاني مالكي، عقيدته كاع نقلها الامام الذهبي في السير في ترجمته وفي ترجمه ابي ذر الهروي. انا الان ثاني شيء كيجي في الامام الاشعري يقول لك لا، الامام الاشعري على ما قاله في كتاب اللمع لا على ما قاله في الابانه، لان الابانه حرفت. كتاب المقالات الاسلاميه هذا تاعها صح، ممكن الابانه هذه راه فيها نقولات ونقل عليها ابن عساكر وفيها نصوص، وعندنا المالكيه نقول منها نصوص، بس قال لك ادخلت له عبارات. كتاب اللمع لابن الامام الاشعري هو كتاب في الرد، نفرق بين كتب الاعتقاد وكتب الردود، فرق، لان كتب مقام المجادله غير مقام التاسيس. مقام اللي يكون في النقاش والمجادله احيانا انا استعمل، احنا نسموه القول بالموجب، انك تستعمل سلاح المخالف. انا لست لي قناعه بدليله ولكن اريد ان احرجه. مثلا انا ارى ان الحديث الاحاد ضمني، حديث احاد ضمني، المتواتر قطعي، ولكن عند هذا الشخص انه عندهم المتواتر الاحاد سيان حجه في العقائد والاحكام، هو سي مختار عنده الحديث الاحاد حجه في العقائد والاحكام. الان انا باش نحرجه راح نجيب له نص نبوي انا بالنسبه لي ظني، بصح بالنسبه له هو قطعي. نقول له وما تقول في هذا الحديث؟ يقول لي كذا، يقول لي بصح هذا حديث ظني. نقول له لا، على مذهبكم انتم قطعي. فانا استعملت دليله لا من باب القناعه ولكن من باب الرد عليه وهو القول بالموجب حتى احرجه، ولا يستعملوه في باب الجدل والمناظره. فالكثير من المؤلفات صلوا على رسول الله، خاصة الكتب المتقدمين، خاصة الكتب اللي يوقع فيها خلاف وجدال يا جماعة، كثير منهم ينقلوا كلام على الإمام ابن القرطبي، وينقلوا كلام على الإمام ابن حجر في فتح الباري، وكلام ينقل على ابن تيمية، وكلام ينقل على ابن القيم، وكلام ينقل على الإمام الدسوقي والإمام الدردير وغيره. أنا نقول لكم ماشي الوقت، معليش نجيب لكم نصوص. المؤلف قالها في سياق وهما داوها في سياق. هو يتكلم، انا واحد كما ابن تيميه يرد على النصارى في مجموع الفتاوى، واحد الله يغفر له سعودي، النص اللي يرد فيه على النصارى جابوا حطه على الاشاعره. انت كون ما ترجعش للمجموع تقول بصح يتكلم على الاشاعره، هو مش قال الاشاعره يتكلم على النصارى. ابن حجر
واحد جاب هذا النص على فتح الباري، جاب ابن حجر. ابن حجر كي ذكر ذاك القول ذكره من باب الذكر، قال وفيه اقوال، ومن بعد القول الاول القول الثاني القول الثالث الرابع، وذكر 6 اقوال. جاء السيد ادى القول الرابع لانه نفس القول تاعه. قال ابن حجر، هو بصح قالها ابن حجر، ولكن ابن حجر قالها من باب الذكر ام من باب التبني. ولهذا العلماء عندما يذكرون مسائل الخلاف يقول في الاخير، يقول لك قال فلان وقال فلان وبالقول الاخير نقول وبالقول الاول نقول، وتوقفنا في هذه المساله ولا نرى مرجحا في احدهما. واما اذا سرد ولم يقل ولا كلمه فلا ينسب لساكت. هذا من باب الانصاف العلمي، انني واحد يسرد لي اقوال قال فلان قال فلان قال فلان وفي الاخير ما قال والو، لا انسب له ولا قول. اما اذا قال صرح وقال والقول الاول اصوب والقول الثاني اجود، هذا هو. اما انك تجي العالم العلماء وتنطر عليه قول وتقول لي قال القرطبي وقال ابن حجر، هذه جريمه في حق التراث يا جماعه. نكملوا هذه الجزئيه ان شاء الله، الاقوال الثلاثه ونختموا. قلنا القول الاول منعه مطلقا في القران وفي السنه في لغه العرب. القول الثاني القول به مطلقا في اللغه وفي السنه وفي القران. القول الثالث القول فيه فيما عدا القران، ما عدا القران معناها في السنه واللغه العرب. القول الرابع المنع في القران والحديث، وهو ايوه هنا المنع في القران فقط. اللي جبت لكم ابن تيميه وقلت لهم بعض المالكيه والظاهريه. الظاهريه قال القران ما كانش يحمل على ظاهره. وشكون من المالكيه؟ من المالكيه المتاخرين الامام محمد بن المختار الشنقيطي. محمد بن المختار الشنقيطي صاحب اضواء البيان في ايضاح القران بالقران، راه جعل جزء كامل، الجزء التاسع في التفسير تاعه في منع المجاز، مجلد كامل في منع المجاز في القران الكريم، وانتصر له. شكون اللي رد عليه؟ صحيح ردوا العلماء، ولده محمد بن المختار الشنقيطي دار كتاب في الرد على والديه، ولده مالكي رد على ابوه، وانتصر على ان هناك المجاز في القران الكريم. والمجاز كما سماه ابن القيم سماه الطاغوت الثالث، الطاغوت لمن وقعت فيه مزالق في باب المجاز، من اخطر المباحث. المجازات هي من اخطر المباحث العقديه والبلاغيه، لانه وقع فيها خلاف كبير، وقع فيها صراع كبير، حتى ان في المملكه غفر الله لبعض الدكاتره ورفضت رسائل جامعيه بسبب وجود المجاز، حتى ان احد المناقشين قال للطالب انزع هذه الزباله، سمى المجاز زباله، لمن أن راى انها لا تتفق مع منهج الجامعه وعلى مع قناعاتهم العلميه، وهذا خطا علمي. العلم مش يقول لك اذا كنت مدعيا في الدليل واذا كنت ناقلا فالصحه. الان كيف يا جماعه نقلت لنا هذه الاقوال تاع العلماء مخالف من غيرها، لولا وجودها والعلماء كانوا ينقلوها بامانه، مخالفه وينقلها بامانه. ما عندناش احنا ذاك الشعار تاع الصحفيين اللي هي امانه النقل وحريه التعليق. امانه النقل وحريه التعليق، قول ما عجبكش ونقولها كما هو كما قال وعلق لتحت كما طلع لك، بصح ما تجيبليش انا فهمتي. انا ما يقولوا لي في الفيسبوك، يقول لك الاستاذ الطاهري هذا واحد ما قاعدين ينشر فيها، قال لي والله ظل طايح على المشايخ تاعنا تاع الصحراء، قريتوها والله طايح على المشايخ وكل شيء. المشايخ قال شيء طايح على فرق انني خالفك في مساله، انا كل المشايخ على عيني وراسي وقال العلماء على عيني وطلبه العلم على عيني وراسي، بصح انا لا اقدس احدا ولا اعبد احدا نهائيا. نحترم ذاك الشيخ نقبل على نسلم على رجله، سأخالفه. الله سبحانه وتعالى واش قال؟ قال ألف بين قلوبهم، ما قالش ألف بين عقولهم. قد أحبك ولكن لا أتفق معك، لأن لم يقل ألف بين عقولهم، قال ألف بين قلوبهم. فليس من شرط المحبة الموافقة، ليس من شرط المحبة الموافقة. فلهذا نتكلم عن الجانب العلمي علم، ولهذا أنا بعض المشايخ تكلموا في بعض المسائل الفقهية وكتبت فيها ونرد عادي وانا راسي مرفوع، ولكن انا كي نكتب ندلل ونقولها واش قالوا وفاش نحرجهم باقوال المذهب. انا الاغلبيه نركز على المذهب. ايوا اخي يا سيدي اللي عندك كما قال هذا، اعطيني واش عندك يا سيدي، انا ما تسبني ما تشتمني. انت قال هذا القول قال بها فلان وفلان وفلان وهذو من المشايخ تاع الصحراء، وهذا راسي بصح كي قالوا على اي اساس قالوها؟ هذو مشايخ الصحراء خير من الدرديرو، وهذو مشايخ الصحراء خير من الدسوقي وخير من النفراوي، خير من العربي، خير من رشد،
خدم فلان خدم فلان، يبقى خدم ولا كيف؟ فهمني ولا نبلع عقلي الدرجيه تعاود انا. هذا تدخل القداسه، هذا خلل في التكوين، هذا خلل في تربيه الافراد. سيدنا ابو حنيفه كان يربي تلاميذه تاعه المعارضه، قال لك يلقي المسائل وينتظر الجواب ويصحح لهم. انت وظيفتك الان شوف الفقه مسلم، فرق بين انني نتعامل مع العامه وطلبه العلم ونبدا ندرسهم في شيء، مثلا في التدريس انا بين ندرس رساله ولا بين ندرس مختصر. وظيفتي في التدريس انني التزم بالمعتمد والمشهور مثلا في التدريس، هذا العامه الناس. انتبهوا جيدا، العامه الناس. بصح كي نولي مع طلبه العلم كلام اخر، نولي ما نضويش كلام مع طلبه العلم، نقول قناعاتي. الشيخ خالد هو الشيخ خالد اللي كتب الشيخ خالد، هو اللي كتب لنا المختصر ولا لا؟ هو واش حط فيه المختصر؟ اللي عليه فتوى، ما عليه فتوى المعتمد بما تجيب به الفتوى. هذا شكون هذا؟ خالد صاحب المختصر، وصاحب التوضيح على جمع الأمة. شكون هو؟ خالد. روحوا تشوفوا في المسائل واش يخالف كلية واش يقول في المختصر، لأن هذا الكتاب وضع في الفقه المقارن المذهبي، يبدأ يجادل في مسائل، ولكن ترجيحه للمسألة في المختصر بناء على الواقع، بناء على العرف، بناء على المصلحة، بناء على قوة الدليل، أنه يرجح قول ابن القاسم في المسألة. والمسألة إذا ما كانش فيها قول مالك وقول ابن القاسم بماذا يأخذ؟ ما كانش نحبسه. راه فيها 200,000 مسألة، 100,000 مسألة بالمنطق و100,000 مسألة بالمفهوم. كاع 200,000 مسألة نص عليها مالك ونص ابن القاسم. توصل بعضهم يقول لك كل مسألة تكتبها لي واحد، كل مسألة ليست في خليل فاضرب عنها ولا وجود لها. يا خليل يا حليل، ماكش مهبول في عقلك ولا كيف؟ اليوم رانا في 2023 يا جماعة، صلى الله عليه وسلم. عندنا عدد الفروع الفقهية، قلتها لكم ونعاودها، عندنا ما يقال 3 ملايين فرع فقهي. 3 ملايين فرع فقهي. واش المختصر إذا ما لهاوش فيها؟ حقيقة خالد ذكر قواعد عامة، خالد ذكر مسائل حتى أنها لم تقع على طريقة الأحناف لما يسمى بالآرائية أو التوقعات. فالآن كي نطرحوا مسألة فقهية مع معذرة نفرق بين مجلسين، اسمعوا لي مليح، بين مجالس العامة ومجالس العامة. الحاج بن شرقي كان يدرس خالد، يدرس في أئمة هنايا متقاعدين وطلبة علم، ما هوش قال عامتنا جاي البنتاوي والعساس ولا، راه الناس عندها مستوى علمي، ومادام عندها مستوى علمي أنا كنخاطبهم ونخاطبهم بما يمليه علي ضميري، وبما شاء أحاسب به يوم القيامة. راه في توقيع رب العالمين، أنا ما نبغيش نبدل لكم ولا نافق معاكم. أنا قلت لهم هكا منشور عقلي ليس للبيع، ولا أمارس التقية العلمية باش نافق معاكم. الشيخ غلط أخالفه. دار لي واحد سؤال مع واحد الشيخ من مشايخنا تاعنا، قال لي ولكن الشيخ الفلاني يقال كذا. قلت هو شيخ وعالم وفقيه، إذا كنت من العامة فيجب عليك اتباعه، وإذا كنت من أهل النظر فابحث عن دليله. وقطع يصح. ماذا ما دخلني في ماذا هيا كملوا هذا. القول الرابع قلنا المنع في القرآن والحديث، وهو منقول عن أبي داود الظاهري. المنع في القرآن والحديث معناها زاد عليهم داود الظاهري بالحديث. القول الخامس أنه لا يجوز في القرآن والسنة إلا إذا ورد به نص أو قام عليه إجماع أو ضرورة حس. معناها جوزوه في اللغة صح، في القرآن والسنة بشرط ماذا؟ وجود قرينة، وجود أن اللغة لا تأبى إلى هذا التفسير، مسمى بضرورة الحس. هذه 5 أقوال. القول الأول، القول الأول قلنا المنع مطلقا. القول الثاني الجواز مطلقا. القول الثالث ما عدا القرآن. القول الرابع ما عدا القرآن والسنة. والقول الخامس في كل شيء ولكن بوجود قرينة. هذه 5 أقوال. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.